السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. والله رأيت في بعض الصفحات تكالب كبير علي بعد الكلام الذي قلته مؤخرا. واش كاين إخوتي؟ هذا علم، علوم درسناها في علم العالم الخفي والعالم الآخر، وعندنا معلومات كثيرة ما شاء الله تبارك الرحمن اللي ننفع بها المجتمع وننفع بها البلاد والعباد. رجعتونا دجالين ومشعوذين وكأننا أتينا بدين جديد. سبحان الله، وشي هذا؟ تم عندكش هذا العلم تسكت ولا تروح تدرسه ولا تتفقه. هذه بوابات وكذا اللي هضرناها في الخارج راهم يدرسوها، حتى ال FBI راه يدرسوها ويسيبوها في التحقيقات نتاعهم، في التحقيقات الجنائيه. هذه بس ديرها مليح في راسك. والشيخ كي قال على 3 ايام يبان طفل باذن الله، بناء على معطيات ودراسات علميه في العالم الاخر، ماشي العالم هذا. زيد تفهموا مليح. جميع اللي يبان عنده علم ولا تاتاكيو حتى تحطموه باه يرتاح لكم من البال. كاع هذه درجه غل وبغض. شي هذا الشيخ الاحمر الله يرحمه ويوسع عليه، كنت نشترك معاه في امور كثيره، كان صديق، موسوعه علميه روحيه كبيره، حتى تحطم به ريحته، حتى كملت عليه به روبوزيتو. كي بان واحد اخر ثاني هكذا معاه حتى تحطموه. هذه هي، حنا هكا دايرين، مرض منا الغل. ناس دخل طلعت معايا وبعثوا لي هنايا ناس من العوام، ما هم معالجين ولا رقاة، عندهم علم ما شاء الله تبارك الرحمن في المجال. واش كنت نهضر شيخ رانا معاك، واش قلت صح، وزادوني معلومات، واش قلت كاع صح، حنا رانا معاك. الغلطه اللي درتها شيخ انك هدرت، كنت تسكت ما تقول لهمش. قلت لهم والله غير من باب التنبيه والتحذير لا اكثر ولا اقل. انا ماني في الله اللي يسمح لي تحت نطلع المشاهده ولا compte ولا هذو الامور تجاوزناها. لا العمر يسمح ولا l'âge ولا حتى حاجه تسمح بهذا الامر التافه اللي تخموا فيه، ولا الامر الدنيء بالنسبه لي، دنيء ومستوى ادنى اني نخمم على جال طفل تائه ولا نطلع compte ولا الامور هذه تهضروا فيهم، والله غير مستوى دنيء. انا عطيتكم تحذير وحبيت نوصل فكره لاولاد بلادي، حبيت نعاون بالشيء اللي نعرفه، حبيت نقدم مساعدات للشعب الجزائري ولرجال الامن والشرطه والدرك، يعني بالشيء اللي نقدر عليه. هذه يعني فتحتوا عليا بيبان جهنم، ساحر دجال يعلم الغيب، هذا ماشي غيب. ما بين ما راكم تفيقوا بين الغيب والحاضر والماضي غير روحوا تقراو. كارثه طامه. قرينا على الامور هذه باه نعرفوا كيف نحاربوها، ونعرف العدو تاعي كيف راه يخمم، بنعرف الطريق اللي راه حاكمها باه نقص عليها الطريق، بنعرف الاتجاه نتاعو وين راه، نعرف واش العقيده نتاعو، واش راهو يعتقد، واش عنده امور راهو عايش على جالها، باه نغلق عليها الطريق. وصلت بكم الدناءة انكم توصفوني بالشعوذه والشرك. انسان لو صرتوا باللي ساحر ومشرك ومشعوذ راه قلت عليه كافر، راكم كفرتوني، خرجتوني من المله. فهمتوا؟ انا عندي دراري، عندي ولاد، عندي عائله راهي تقرا، راهي تشوف واش راكم تكتبوا واش راكم تهضروا. حشموا على رواحكم.